السلام عليكم ورحمة الله وبركاته متابعينا الكرام، أهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة. في حادثة غريبة حقيقة تحصل هاليومين، إني كل ما جيت عند الأقفاص أشوف طير مسحوب وماكول. كيف ما أعرف، سبحان الله، طيور كبيرة يعني ما صغيرة. فجلست أفكر، أقول كيف هذه الطيور تطلع من الأقفاص. المهم، هذا مسرح الجريمة الثاني. شوف كيف، يعني كيف حيوان مخلوق يقدر يسحب طير كبير من داخل القفص. شوفوا كيف الطريقة، هذه الطريقة ساحبنا سحب يعني بالقوة. وبعد ذلك قررت اني اعمل مصيدة، فحطيت المصيدة البارحة. شوفوا كيف، هذا مسرح الجريمة. المهم جيت اليوم الصباح، قلت اشوف ايش ومن هذا المجرم اللي ياكل الطيور. شوفوا يا شباب، هذا المجرم الخفي، هذا طبعا عنده خبرة في الجريمة. هذا يجلس جنب القفص مباشرة عند الحديد وينتظر الطير يمشي جنب بالجنب من صوب داخل. بعد ذلك سبحان الله يهب عليه، اتوقع بيدين ونتين يعني مع بعض، ويقفش الطير ويسحب للخارج. لكن ما طار طيره وارتفع إلا كما طار وقع. فراح يرحل طبعا إلى منطقة أخرى ويرتاح فيها إن شاء الله هناك، وعسى ما يرجع مرة ثانية ياكل الطيور. سبحان الله، كيف هذا اللي يعني الفطرة والخبرة اللي سنور تعلمها. سبحان الله، اصطياد يعني شيء عجيب وغريب، كيف يصطاد الطيور من خلف القفص. يلا، كل واحد يقول لك من له حيلة فليحتال. بارك الله فيكم، أحسنتم، مشكورين.